أول شيء كنا قاعدين على الشارع، قاعدين أنا والشاب اللي صار معه مشكلة صحبة أنا وياته. قاعدين احنا متعودين انه بتيجي دوريات بتلم مواتير، ما متعودين يمرقوا عساكر هيك جفصين هيك عاملين حال القسام وهيك بتفتلوا وبتطلعوا هيك بالعالم، بيشفصوا بالعالم شي 7 8 عساكر بسلاحن وبتطلعوا بالعالم وبوقفوا هذا بوقفوا هذا بيسالوه لمين الموتير لمين الموتير. قاعدين احنا على الشارع، قاعد الشاب ابن عمه لصاحبي قاف حد الموتير، اخوه هو لاخوه الموتير. قام وقفه ضرب له هيك على الموتير، بقول له مين الموتير هذا؟ قام بقول له اخوي. قام قال له انزل عنه، صار صيح عليه واخذ المفاتيح. جينا احنا هبينا فيه قلنا له يا عم كيف تحكي هيك معه، هذا شاب صغير كيف تحكي معه؟ قال ما دخلكم انتم، صار يدفش فينا هيك. احنا قعدنا نقول له طب شو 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 بدك اياه؟ قال بدي اسا بدي اوراقه. قلنا له اسا بعثنا لصاحبه، بنبعث لصاحبه بيجي. قام اجى صاحبه، كل من هون كل من هون صار يصيح علينا ما دخلكم وروحوا انقلوا من هون وهاي، وصار يدفش فينا. اجينا احنا نزلنا على الشارع ما بتركنا بحالنا، صار قام في عسكري بقول لنا بس اكمشكم فوق على الحاجز بدي اخذكم، انا عرفتكم. صار يهدد فينا، قلنا له هيك اللي بدك اياه سويه. اجينا احنا قربنا على الشارع صار يصيح علينا، وصرنا نصيح عليه. قام اتصل مسك الهاي، اتصل بدوريه، قام بقول في شوية زعران هون تاخذوهن وبلشين يصيحوا علينا. جيت رحت انا والشاب قلت له خلص هلا امشي، بدناش هسه يجوا يقعدوا يحملونا يقعدوا ياخذونا عشان المشكلة. جينا ورحنا نزلنا. جيت احنا رجينا، قام شو جاي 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 دورية، جاي ظابط عليه نجوم هيك، رتبه نجوم هون، بلش يخبط هيك على السيارات، زيح من هون زيح من هون، صيح هذا وزيح هذا، صار يقول لموا لي هذا ولموا لي هذا، صار ياخذ بالعالم واللي له دخل وما له دخل، ما دخلوها، اخذوا شيء 3 4 ما دخلوا بالقصة كلياتها، حطوهم دخدوهن. قام اجت العالم بلشت ترمي علينا حجار. قام اجى واحد سحب اقسام بلش يقوص بالهواء فوق العالم، قوص، بلشت العالم ترجد عليهن، اجوا هربوا راحوا. اجت العالم على الشوفه هاي القواس فوق العالم وضاربين، ضربوا واحد بالاخمس على راسه وشوهوا واحد دعسوه بقلب الجيب. اجوا راحوا، اجت العالم انضفطت العالم، مقهوره العالم شو، طلعت ولعت دواليب. قاعدين على الشارع هيك مولعين دواليب ما في شيء، ما حسينا غير الا موكب ملالات جاي من فوق. قبل ما يجي الموكب قام اجى لاند من بعيد جاي، الجاي انا صار يقول انا بحلها وما انا بحلها وكذا، ويصيح على البيت معه عساكر وجاي يستفز العالم. اجى العالم ما طقت هالشيء، العالم ما بدهاش اياه، كحشتوا العالم، هجمت على اللاند كحشتوا. اجى راحوا كمان شيء نص ساعة ربع ساعة الا شيء ولا 100 عنصر من الجيش اللبناني نازلين تصاطن مدرعين ما مدرعين بسلاح جاي من اخر الدنيا. ايه؟ اجت العالم ضلت واقفة. اما حسنا غير ضرب الرصاص بلش، ايه؟ ما بتعرف منين اجاك ضرب الرصاص، من هون من هون من هون، حتى الحواجز صارت تقوس علينا. مش بالهواء، شيء بقوش بالهواء، شيء بالهواء هيك، في بنات لسه بفرجيك اياها مخزقه. بنيات جاي عليها طلقات بفرجيك اياها، وموتور الكهرباء جاي عليه طلقه مخزوق لسه، بنزين، صار يقوس على العالم، صار يقوسوا، العالم جنت، ايه؟ صارت العالم توقع على الارض، شيء تقوس كف ايده، شيء بظهره، شيء بصدره، شيء براسه. جينا احنا انسحبنا ولقينا موطين وماشيين، وقوسوا يقوسوا يقوسوا يقوسوا، بقوسوا على شيء مسلحين ما هيك. ايه؟ انا واقفين هيك ما حسيت غير هالشاب هذا واقف حدي، شاب هذا تقوس براسه. ما حسينا غير ضربه براسه، جاي ضرب براسه من الناحية الثانية. رشق على الحيط، رشق الدم لسه فرجيك اياه على الحيط وعلى الارض مبين الدم لسه بعده مرشوق، حيط مرشوق دم منه الشاب. صمتينه طلقه براسه. وقع الشاب على الارض، حطينا بالاسعاف اخذناه. العالم هربت، كل واحد يهرب على بيته، شو بدك تسوي العالم؟ واحد عم بقوس عليك شو بدك تسوي؟ لكن العالم انسحبت على بيوتها، والعالم والجيش ضلوا يقوس على العالم. ضلوا يقوس بالهواء، يهوي بالعالم. هاي هي كل القصة هيك.